الحتة دي بالنار ظبطت يعني. وهيتعمل هنا الحمل لأن كانت معوجة خالص. وهنا برضو حفريتها لسه شوية كمان. بس هنا دي لازم تتفك. آه، عشان هنا فيه تخزين كتير هنا. في الحتة دي كانت برضو. دي بس ما كانش فيه وقت عشان اشتغل فيها. وان شاء الله هعملها في شوية شغل شوية هعملهم دلوقتي لما يكون عندي وقت بشتغل فيها. ده اللي خلاني اتأخر يعني. ان شاء الله هتظبط. فانا بعد ما بسمكر واشوف يعني مثلا اول حاجة بشد الاول ما بينفعش بقطع بقى. قطعت هنا هنا العوجة دي هعدلها بالنار. عملتها على البرد ما تنفع. لازم على النار بقى بس اظبط الحاجات ديت. دي كانت كلها معوجة مع الشد ظبطت. والحتت دي برضه هنا هنا دي لازم انا اسحب برضه. في هنا ظهرة خالص اهي. الزاوية دي مخزنة خالص. هنا الشغل كله صعب هنا من البداية. من هنا اول ما افرد من هنا هو هيبقى الصعب كله هنا في المنطقة دي فيها تخزين. فانا بشوف بعد ما بخلص وبعدل بقت كويسة اما اغير بقى. اشوف في البورد او في الرابش لقيت يعني حاجة كويسة اقطعها واجيبها واعملها. بس ان شاء الله تظبط يعني. زي ما انتم شايفين انا فكيت ده من هنا دلوقتي هشتغل فيه شوية. هنا ده كويس ما حصلش فيه حاجة. الضربة كلها كانت هنا بس. طلع لي حاجة.
عليا ما تبقاش فيه. يلا. هات كده.